كيف حالك؟ الله يبارك فيك. ما شاء الله. تفضل الشيخ، تفضل داخل. الله يبارك فيك. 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 ما شاء الله تبارك الله. السلام عليكم. السلام عليكم. مساكم الله بالخير. كيف الحال؟ تفضل تفضل جزاكم الله خير. يا هلا يا هلا مرحبا. يا هلا يا هلا. كيف حالك؟ الله يرحم يا عبد الرحيم. مساكم الله بالخير جميعا. نزل الله لهم التوفيق والسعادة، الله يبارك لهما ويجمع بينهما في خير، وتشرفنا بمعرفتكم جميع، ونسأل الله لهم التوفيق إن شاء الله. أبو العروس. أنا أبو العروس. ما شاء الله. علي علي. نسأل الله لهم التوفيق والبركة في حياتهم جميعا. البركة إن شاء الله. خالد بن أحمد سادتي خال العروس، نسأل الله جل وعلا أن يبارك لهم وأن يجمع بينهم في خير، وهذه الساعة المباركة أن تعرفنا عليكم وصار بيننا وبينكم نسب ورحم. شرف لنا. الله يبارك فيكم. الله يحييك. الله يسلمك. شكرا لك. العفو. الله يمسيكم بالخير وألف ألف مبروك. الله نسأل أن يجعل قدمها قدم سعد عليكم جميعا، وأن يرزقهم الذرية الصالحة، وهذه الحياة وهذه سنة الله في خلقه. الزواج مطلوب، والزواج تعارف، والزواج كله في حكمة وفي شرع من شرع الله. فنسأل الله العلي العظيم رب العرش العظيم أن يوفقهم وأن يرزقهم الذرية الصالحة. آمين. نتشرف بسببكم. الله يرعاكم. الله يبارك لهم ان شاء الله ويوفقهم. يبارك لكم جميعا ان شاء الله. الله يسلمك. حياك الله. انا خال العروس ابراهيم بن سبتين، بارك للاخ ابو عبد الله وابو خالد، ونسال الله سبحانه وتعالى ان يجمع بين العريس والعروس ان شاء الله، ويرزقهم الذريه الصالحه ان شاء الله ويوفقهم ان شاء الله. والف مبروك علينا وعليكم جميعا، والبركه ابو خالد. والبركه ابو خالد. الله رعاكم الله، رعاكم الله جميعا ان شاء الله. حياك الله. انا خال العروس، بارك الله لهما وبارك عليهما وجمع بينهما في خير، ورزقهم الله الذريه الصالحه اللي تعينهم على حياتهم الدينيه والدنيويه. والف مبروك لنا ولكم جميعا بسلامتكم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين في هذه الليلة المباركة التي نحتفل فيها بوفاة بنت الأخت، نقول لها بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير، والحمد لله يعني الله عز وجل يقول جعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، وتشرفنا بمعرفة أسرة الأخ أو الإبن فهد الأحمدي، وكما يقولون زاد النور نور ولله الحمد منا. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك فيهم وأن يجمع بينهم في خير، وأن يرزقهم الذرية الصالحة النافعة، أنه على ما يشاء قدير. صلى الله وسلم على نبينا محمد. خال العروس مشعل بن سبتي. الله يحفظك. الله يحفظك. الله يحفظك.
النور بوجودكم. الله يسعدك يا حبيبي. الله يسعدك. أقولهم كما قال صلى الله عليه وسلم: اللهم بارك لهما وبارك عليهما واجمع بينهما بخير. جينا نبدأ دعوة أخوانا والله يتمم على خير إن شاء الله. جميل جدا. خال العروس خير ما يقال في مثل هذه المناسبة قول النبي عليه الصلاة والسلام: بارك الله لهما وبارك عليهما وجمع بينهما في خير. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن نجعله زواجا مباركا في الدنيا والآخرة. الشيخ خالد حياك الله. الله يوفقهم إن شاء الله ويجعلهم مبارك. السلام عليكم، معك عم العروسة، ألف مبروك، الله يبارك لهم إن شاء الله. ونقول بارك الله لهما وبارك عليهما وجمع بينهما في خير إن شاء الله، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل حياتهما سعيدة إن شاء الله في الدنيا وفي الآخرة إن شاء الله. جزاك الله خير. عفوا، حياكم الله. السلام عليكم، أنا تركي بن دليم عم العروس، نسأل الله لها التوفيق كما قال الجميع، بارك الله لهم وبارك عليهم وجمع بينهم في خير. بارك لعريس فهد، وشرفنا بالحامدة، وإن شاء الله أنهم شرف لنا. لا لا، زدنا شرف والله العظيم. ما لكم زوج؟ أتمنى أن نشوف الحمد فينا، والحمد لله وصلنا. الله يسعدك، شرف لنا. حياك الله. السلام عليكم، عبد الله عن العروس، أسأل الله أن يبارك بينهم ويجمع بينهم في خير. أسأل الله أن يطيب أعمارهم بالصحة والعافية ومدهم بالمال والبنون إن شاء الله. من سبتي والأطفال العروس، الله يبارك لهم ويتمم لهم على خير يا رب. آمين. حياك الله والنعم. الله يبارك فيك. ليلة سعيدة جدا، ونقول كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: بارك الله لهم وبارك عليهم وجمع بينهم بخير. نفخر الحقيقة بأن يكون لنا مع القبيلة العزيزة القامد رحب مساعد من رجالنا الطيبين الكرماء، ولا نزكي على الله حبيب. وأنسابنا بعد من رجال قبيلة عزيزة في مملكتنا الحبيبة. نسأل الله سبحانه وتعالى الجميع التوفيق والسداد، وأن يبارك له في هذا الزواج، وأن يجعله إن شاء الله قربة ومصاهرة طيبة بإذن الله. وهذا حال الله سبحانه وتعالى، يقول: جعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. فمن التعارف المصاهرة ذكرت في السير. نحمد الله على هذه المناسبة الطيبة، ونحمد الله سبحانه وتعالى الأمن والأمان في بلادنا الحبيبة، ونحمد الله سبحانه جعل بيننا وبين القبيلة العزيزة هذا الرحم. بالتوفيق إن شاء الله. أقول الله يبارك لهم إن شاء الله، يوفق بينهم ويجمع بينهم في خير إن شاء الله، ويوفقهم التوفيق المبارك ويجزاك خير في رايد دائما ما شاء الله، مشرفنا ومغطي مناسباتنا ومناسبات القبيله. الله يجزاك عنا خير الجزاء ويوفقهم ان شاء الله. يا رب ان شاء الله خير ان شاء الله. بركه الحين داخل الله يوفقهم ان شاء الله ويجمع بينهم على خير ان شاء الله. الله يبارك لهم إن شاء الله. الله يبارك لهم إن شاء الله ويجمع بينهم على خير يا رب. بارك الله لهم وبارك عليهم وجمع بينهم في خير. دكتور فايز تاني عديل العريس، الله يبارك لهم ووفقهم وتمم لهم على خير إن شاء الله. ما شاء الله. الله يبارك لهم إن شاء الله. أنا أخوكم ياسر العمدي من أرحام العروس، يقول بارك الله لهم وبارك عليهم وجمع بينهم في خير إن شاء الله. حياكم الله. الله يحييك. مرحبا. أخوه خالد
يا الله يوفقها يا رب ويتمم لها على خير ان شاء الله. بارك ان شاء الله. حياك الله الشيخ. بارك الله لهم وبارك عليهم. صباح الخير. حمل الغامدي ابو ايمن. بارك الله الفهد ان شاء الله وارزقه الذريه الصالحه. امين. جمع بينهم في خير ان شاء الله. ربنا يوفقهم ويسعدهم في الدنيا والاخره. يبارك لهم. دكتور يوسف مربوك اخصائي جراح مستشفى المواساة. حياك الله. الله يحييك. ربنا يتمم بخير ان شاء الله ويتم الذريه الصالحه باذن الله تعالى ان شاء الله. والد العريس الله يحفظك. الله يحفظك. الله يبارك فيك. نسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن يمن عليه بالتوفيق. آمين. وأن يرزق بالذرية الصالحة. آمين. وأن يوفقه لما يحبه ويرضاه إن شاء الله. آمين. واتمنى له التوفيق إن شاء الله. إن شاء الله. الله يحفظك. وأنت يا رائد دائما متميز. العفو حبيبي. أنت إعلام الحمد كلهم يا رائد. الله يسعدك. أسعدتنا وشرفتنا يا ولد العم. شرف لنا حبيبي. الله يرضى عليك. شرف لنا. وبارك الله فيك. بارك. بيض الله وجهك والله. وجهك أبيض. الله يسعدك. آمين. بارك الله فيك يا رائد. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. في هذه الليلة المباركة في هذه الأمسية الجميلة شرفنا الشيخ أبو خالد رحيمنا ونسيبنا وتاج راسنا وهذا ولي أبناءه. والله يحفظك وبارك فيك. وهذا الابن فهد نسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن يجمعهم على خير وأن يرزقهم الذرية الصالحة وأن يصلح بينهم بحول الله وقوته. شرفونا وسعدونا ونحن والله سعداء بزيارتكم. الله يبارك فيك ونعتز ونفخر ونسكن عليها. الله يرضى عليك. وأن فهد ولدنا وأنت أخو عزيز على راس الله. على راس الله. شكرا. بيض الله وجهك. وبيض الله وجهك وقال نعم جملتم كفيتم. الله يحفظك ويبارك فيك. هذا فهد بن مساعد من طلابي في متوسطة فيصل بن فهد من الطلبة ما شاء الله تبارك الله المتفوقين ما شاء الله تبارك الله. لا غرابة بأن يكون صاحب منصب عالي بإذن ما شاء الله. والحين المنصب حفظ الآن مهندس أمسباني في شركة علم. مهندس أمسباني ما شاء الله تبارك الله من خيرة الطلاب ما شاء الله. وانت الاستاذ وسعود عبد الرحمن. سعود عبد الرحمن الاحمدي. ايه الاحمدي. ما شاء الله. وين درست؟ انا درست فهد في فيصل بن فهد. ودرست في مدارس كثيرة في ثانوية خالد بن الوليد في عوف بن الحارث سعد بن الربيع ما شاء الله في عبادة ما شاء الله في مدارس كثيرة ما شاء الله الحمد لله. اي مادة؟ لغة عربية. لغة عربية. واجيد الشعر ما شاء الله. الحمد لله. أعطينا شوية على السريع كيف. لا خليها عيدة الله يستاهل إن شاء الله. إن شاء الله يستاهل. لا قصد اللي تحفظ يعني. لا من ناحية تحفظ كثير ما شاء الله. ولكن نريد أن تكون بنات أفكارنا موجودة. إيه؟ وأنشده بيتين يستحقها ويستاهلها في هذه الليلة الغالية العزيزة ما شاء الله. الحمد لله. هذا ابني وغالي وعزيز علي. الله يبارك فيك. الله والنعم. الله يسعدك الاستاذ غازي سعد الاحمد. العميد غازي سعد الاحمد ما شاء الله. حياك حياك الله يا مرحبا. الله يحييك. وعريسنا فهد مساعد الاحمد. الله يحييك على البركه ان شاء الله. الله يبارك فيك ان شاء الله. عبد الرحيم بن سعد الاحمدي. والنعم. ما اعرف زوجي. انا سليمان بن سعد الاحمدي بن خليفه. والنعم. ظهر النائب محمد عبد الرحمن خليفه الاحمدي. والنعم. وبك والله سعود عبد الرحمن خليفة الأحمد. والنعم. درست فين؟ أوه. ها؟ درست في أكثر من 12 مدرسة في المدينة. ما شاء الله. أخيراً متوسط فيصل بن فهد. ما شاء الله. أستاذ محمد عبد الرحمن خليفة الأحمدي. والنعم. وبك والله في أيام الفقهاء السبعة. الفقهاء السبعة. أيوه. درس رياضيات كذا. رياضيات. ما شاء الله تبارك الله. درست في رابعة تقريبا رابعة. وقت المدير الأستاذ مين؟ كان بخيت الجهنة أيام كنت تجونه. ما شاء الله. بخيت الجهنة أيام كنت. والوكيل؟ الوكيل حسين مجاد. ما شاء الله. تعرف من تبكي. أيام كان الوالد الله يغفر له كان يجينا. هذه ذكريات أيام كان يجينا في المدرسة. كيف الفقاعة كانت؟ أنا دحين خلاص تحولت. لكن بنتقاعدنا بنرجع ان شاء الله. وين بترجع الفقهاء؟ ان شاء
مشترك مع الجيل الجديد هذا. يلا ما شاء الله تبارك الله. الله يبارك فيك، الله يجزاك بالخير. والله اسعدنا وشرفنا حبيبنا ولد عمنا نايف حبيبي ابو يوسف الاخ والصديق الغالي حبيب، اسعدنا والله في الليله المباركه في جوالز ولدهم فهد ان شاء الله، ديما الافراح ان شاء الله. الله علينا وعليكم وعلى كل خير ان شاء الله. الله يسعدك، بيض الله وجهك يا ولد عمي، بيض الله وجهك. شكرا اخوي رايد، بيض الله وجهك، جزاكم الله خير حبيبي. الله يسعدك، مرحبا، الله يسعدك ان شاء الله. شكرا، جزاكم الله خير. ابو ياسر حبيب غالي، الله يديم الافراح. تسلم والله، والله والله انت شرف لنا حمد والله حبيب، الله يسعدك. وش اسمه ذا حواراتك عن المدينه، والله حبيب كنا احنا عمرنا 70 سنه، والله تعلمنا منك اشياء والله طولة العمر ان شاء الله، وانا اتعلم والله اتعلم منكم ان شاء الله. وانت ورايد برضه كمان، فعلا رايد ما شاء الله، لا كلكم والله انكم رايد والله مو مقصر، والله شرف لنا، الله يسعدكم ان شاء الله. نحييكم والله ان شاء الله باذن الله، الله يوفقكم ان شاء الله ويديم الافراح ان شاء الله، وبدعمكم ان شاء الله. لا تقطعنا ان شاء الله، الله يديم الافراح. شكرا يا رب، تفضل. يبارك العريس ان شاء الله، والله يجمع بينهم على الخير ان شاء الله باذن الله، بالتوفيق ان شاء الله. نبارك بالعريس، الله يجمع بينهم على خير ان شاء الله ويوفقهم ان شاء الله. وشكرا يا ابو عاصم على هذه التغطيه الاعلاميه الفذه، الله يعطيك العافيه ودائما كفو لنا ولغيرنا يا ابو عاصم، حفظك الله. نبارك العريس، الله يتمم له على خير ان شاء الله ويوفقهم ويجمع بينهم بخير ان شاء الله. ما شاء الله تبارك الله، بارك الله لهم وعليهم وجمع بينهم في خير ان شاء الله، فالله لنا ولهم التوفيق والسداد. نبارك للعريس والعروس ونقول كما قال الرسول، نبارك للعريس والعروس ونقول كما قال الرسول فيما معناه، اللهم اجمع بينهم خير وتمم لهم. رامسي له قول في الكتب يستويك الكتاب، الله يطرح البركة ويحفظهم ويجمع بينهم بخير ان شاء الله. ان شاء الله والله تفضل بالتوفيق ان شاء الله، الله يغفر الجميع وفرح على الجميع، يستاهل مساعد الطيبين، الله يبارك لهم ان شاء الله ونفرح ان شاء الله في الباقين. شكرا شكرا لك. يعطيك العافية أبو فيصل، بارك الله فيك جهدك، تبارك العريس، الله يبارك فيك، يحفظك، تبارك العريس، مبروك، نسأل الله عز وجل التوفيق والسداد إن شاء الله. إن شاء الله الله يحفظك. حياكم الله. مبروك إن شاء الله، ربنا يكرمهم بالذرية الصالحة ويصلحهم في بعضهم، يجعلهم سعداء إن شاء الله. الله يوفقهم إن شاء الله ويتمم لهم خير ويصلح لهم الشأن ويبعد الشيطان عنهم. ألف مبروك يا فهد. ألف مبروك. ألف مبروك يا مساعد، الله يوفقك إن شاء الله. ألف مبروك يا فهد، الله يبارك. مبروك يا فهد. ألف مبروك وأنا خالك يا فهد، الله يسعدك إن شاء الله. عادي تتريق عليه والله، لازم ها تتريق عليه يعني. كيفك تقول أشياء اللي صار يسويها هو صغير. قول اللي تقول. ألف مبروك حبيبي، ألف مبروك، الله يبارك. ألف مبروك. لا لا مو مو الحاسد، نبارك للعريس ونقول له ألف مبروك وبالرفاهي والبنين إن شاء الله، الله يسعده ويهنيه بإذن الله تعالى. حسين الخطابي. الله حبيبي، نسأل الله أن يبارك لهم للعريسين ويوفقهم ويرزقهم الذرية الصالحة، فإحنا سعداء بوجودنا معهم اليوم نشارككم هذه الفرحة. ألف مبروك للعريس إن شاء الله، ونقول زي ما قال الرسول، اللهم يبارك لهم وبارك عليهم واجمع بينهم في خير. الله يبارك له ويجمع بينهم بخير إن شاء الله.
الله يبارك لهم ويتمم لهم بالخير ان شاء الله ويرزقهم الذريه الصالحه ان شاء الله. الله يبارك لهم ويجمع بينهم في خير ان شاء الله. اللهم بارك لهم وبارك عليهم واجمع بينهم بالخير، الله يتمم لهم على الخير ان شاء الله ويوفق البقيه باذن الله. أبو عبد الله حبيب وجار وأخ وصديق، فالله يبارك لهم يا رب العالمين، جزاك خير. السلام عليكم عبد الله، كيف حالك يا عريس؟ إن شاء الله طيب. ألف مبروك لك يا أخي، والله يسعدنا كثيرا بزواجك، وربنا إن شاء الله يبارك لك إن شاء الله في زواجك ويبارك عليك يا رب العالمين، ويرزقك الذرية الصالحة إن شاء الله، تسعد بهم وتفرح بهم، أعاذك الله في الدنيا والآخرة. وألف مبروك يا أبو عبد الله، بارك لك الزواج الميمون إن شاء الله بإذن الله تعالى. الله يجزاكم خير. أستاذ فهد والشيخ مساعد ألف مبروك، ربنا يتمم بالخير وتمم فرحتهم يا رب، ويبارك للعروسين والأهل، وألف ألف مبروك أبو عبد الله الغالي حبيبنا، ألف مبروك للأستاذ فهد، يبارك له كده من قلبنا ان شاء الله، ربنا يتمم له خير ويجعل ايام سعد ان شاء الله والله. نسال الله ان يبارك له ويتمم له بالخير ويجمع بينهم بالخير ووفق بينهم بالخير ويجعل السعاده والمسره ان شاء الله دربهم وحليفهم يا رب ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، نتمنى لك ان شاء الله زواج سعيد ورب الرفاهي والبنين، الله عز وجل يوفق في الدارين في الدنيا وفي الآخرة، وتكون إن شاء الله قرة عينك في أبنائك وذريتك الصالحة، وشكرا جزاكم الله خير. ألف مبروك ومرفاة وبنين إن شاء الله. مبروك مبروك أبو عبد الله، ألف مبروك إن شاء الله، الله يتممهم على خير يا رب إن شاء الله. مبروك مبروك اخوي ابو عبد الله، الله يجمع لهم بخير ويرزقهم الذريه الصالحه والنيه الطيبه. مبروك سعاده المهندس فهد حبيبنا، الله يتمنى لك الخير والتوفيق في حياتك الزوجيه حبيبي. مبارك ان شاء الله. الف مبروك يا فهد. مبروك مساعد، مبروك مساعد، مبروك الف مبروك، الله يبارك بيتك، الله يبارك لك يا مساعد. المبروك ابو مساعد، الله يبارك لك العز الضال. تحس كمدير حياك الله. الله يحييك، ألف مبروك يا عريس. الله يبارك فيك. مبروك يا عريس إن شاء الله. مبروك. كلكم نفس الكلمة. منك المال ومن العيال. مني العيال.